أخطب أمامكم اليوم بهذه الحفلة المباركة حول الموضوع مكفرة الذنوب. فإن العبد لا يخلو من معصية فلا يسلم من حاص النفس أحد ممن يعلم والمعصوم من إزام الله. ففي الحديث الصحيح كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. سيء الجامع وإنما تفاوت البصر في المقادر ومن تفقد نفسه وصدها مسهولة بهذا النفس فإذا فقه انبعث منه خوف فرجع فارا إلى الله تعالى يطلب النجاة من عقوبات الذنوب وعلم أن له ربا يغفر الذنوب فتاب وأناب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه قال الله تعالى من علم أني ذو قدرة على مغفرة الذنوب غفرت له ولا أبالي ما لم يشرك بي شيئا. رواه الطبراني والحاكم وهو في صحيح الجامع. فإذا رجع العبد إلى ربه عز وجل وجد باب مغفرة الذنوب مفتوحا على مصراعيه مكتوبا عليه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وتغفر الذنوب على ضربين: الأول المحو كما في حديث وأتبع السيئات الحسنة تمحوها، والثاني التبديل كما في قوله تعالى وما تسعون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وهذا النوع فيه زيادة إحسان وتفصل بعد التوبات والإيمان والعمل الصالح. إذن للذنوب والأثم مكفرة أثر إليها أهل العلم مستدلين بما ورم من نصوص الكتاب والسنة وقبل ذكر أقوالهم وسرد مكفرة الذنوب مع أدلتها سنوصل إلى الحكمة من خلق الذنوب. فما هي الحكمة والمصالح من خلق المعاصي والذنوب وتقديرها على العباد؟ لا بد أولا أن نؤمن ونصدق بما أخبرنا الله به في كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم من أن المعاصي والذنوب تقع كما تقع الطاعة بقدر الله تعالى وما تسعون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فأفعال العباد مقدرة والعبد هو الذي يختار طريق الخير أو طريق الشر. وما ربك بظلام للعبيد فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأفعال العباد مقدرة والعبد هو الذي يختار طريق الخير أو طريق الشر. وما ربك بظلام للعبيد فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فالله عز وجل هو الحاكم هو الحاكم العيوم. فكل أمر قدره أو سره أو أمر به أو سعه فهو لحكمة بالغة ومصلحة قد يعلمها العبد وقد يجهلها. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ومن الحكام والمصالح لتقدير الذنوب على العباد إن مجاهدة المعاصي والذنوب من أعظم ما يكفي خوف العبد وصله لربه الذي ابتلاه بالشهوات. فإذا وقع العبد في الذنب لجأ إلى الله واستعان به وخاف من عقابه. فإذا لم يقع في الذنب ارتفع زوره بالذل والخوف لعدم وجود التقصير في حق الله وسيشعر بالأمن من مكار الله. فلا يعمل مكر الله إلا القوم الخاسرون. فلا بد من الوقوع في الذنب والتقصير حتى يشعر العبد بالخوف وذل الله دائما. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فستغفرون الله